السلام عليكم. في هذه الحلقة غادي نشوفوا لي فونكسيون هيبربوليك. في الحلقة الماضية شفنا بأن لا فونكسيون ديال ليكسبونونسيال دو اكس هي واحد لا فونكسيون اللي لا ديريفي ديالها هو ln دو فوا اكسبونونسيال دو اكس، وبما ان هذه كتساوي واحد قلنا بأن اكسبونونسيال دو اكس هي لا فونكسيون اللي لا ديريفي ديالها كيعطينا نفس لا فونكسيون. التمثيل الهندسي ديال اكسبونونسيال دو اكس كي داير هو هذا هو التمثيل الهندسي، كنمثلوها بهذه الطريقه هذه كون اكس طون فيغ لانفيني. فاش كتمشي لهاد الجهه هذه اليمنيه عندنا لا فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس طون فيغ لانفيني حتى هي كون اكس ايكال زيرو. عندنا اكسبونونسيال دو اكس ايكال 1، اكسبونونسيال دو زيرو ايكال 1. كون اكس طون فيغ لانفيني موان لانفيني منا عفوا هاد الجهه اللي على اليسار عندنا ليكسبونونسيال دو موان لانفيني ولا اكسبونونسيال دو اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني ايكال زيرو. كنلاحظوا بان لا فونكسيون ديما بوزيتيف، لي توجور بوزيتيف. وشنو نقدروا نخرجوا كذلك؟ كنلقاو بان لا ديريفي في هذه النقطه هذه زيرو، في اكس ايكال زيرو لا ديريفي شحال كتساوي؟ شوفوا كي دارت هنايا لا كوب كيقطع هذا المربع في النص، بمعنى هذه المسافه كتساوي هذه المسافه الا قسمنا هذه على هذه تعطينا كتساوي واحد. داكشي اللي كنستنتجوه فاش كنديرو لا ديريفي دو اكسبونونسيال دو اكس سور اكس ايكال زيرو. لا ديريفي ديال اكسبونونسيال دو اكس هي اكسبونونسيال دو اكس، عوض الاكس بالزيرو تعطيك اكسبونونسيال دو زيرو اللي هي واحد، اللي هي لا بونط فهاد لا طونجونت هذا، فهاد البوان هذا فاش دلتا اكس طون فيغ زيرو، ولا فاش هاد الاكس كتمشي للزيرو هنايا فاش كنمشيو لهذا كنمشيو لهاد البوان. شنو نشوفو اخر؟ نشوفو العكس، الدالة ماشي الدالة العكسية وانما كون اكس اي نيجاتيف. فاش كتكون اكس نيجاتيف اللي هي هادي، ها هي الدالة الى عندنا باللون الاحمر اكسبونونسيال دو اكس، باللون البنفسجي عندنا اكسبونونسيال موان اكس. شتو كي دايره؟ حتى هي كون اكس طون فيغ زيرو راه ولا اكس فاش كتكون زيرو عندنا اكسبونونسيال دو زيرو ايكال ان حتى هي، ولكن هنايا فاش كتمشي اكس بليس لانفيني عندنا لا فونكسيون كتمشي للزيرو، فاش كتمشي اكس موان لانفيني فونكسيون كتمشي بليس لانفيني، هي هادي. مفهوم؟ اذا هادو بعض كما نقولوا بعض المميزات ديال الدالة ولا بعض الخصائص ديال الدالة ديال الاكسبونونسيال. شنو غادي نشوفوا الان؟ ناخذ واحد دو فونكسيون، ناخذ مثلا هاد لا فونكسيون هادي اكسبونونسيال دو اكس بلس اكس، ناخذ اكسبونونسيال نبداو بعدا بهادي اكسبونونسيال موان اكس ونقسموها على جوج. الا حاولنا نمثلو هاد لا فونكسيون هادي نديرو التمثيل الهندسي ديالها غادي نخرجو في هادي، هي هادي اللي باللون الاسود على ما اعتقد، هي هادي لا فونكسيون. الا درنا اكسبونونسيال دو اكس بلس اكسبونونسيال موان اكس سيغ دو، الا حيدنا ديك سيغ دو هاديك ها فين تولي لا فونكسيون. شوفوا كيفاش فين كتطلع، بصح فاش كنقسموها على جوج بحال هاد الشكل هذا، الى باش نبين لكم كلش هنا نصغر هادي هنا هكا ونجيبها هنايا هكا احسن. اذا عندنا هنايا هذه هي لا فونكسيون، غادي نقسموها على جوج بحال هاد الشكل هذا. اذا كتلاحظوا هنايا لا فونكسيون كي ولات. الا جينا درنا الموان بلاصه البلوس نديرو موان، هذه فونكسيون اخرى. ها التمثيل ديالها كي داير، هذه اللي باللون الازرق هذه هي.
مفهوم. وهذه اللي باللون الاسود، هاد لا فونكسيون اللي باللون الاسود كنسميوها كوسينيس ايبربوليك. كوسينيس ايبربوليك. وهذه اللي باللون الازرق كنسميوها سينيس ايبربوليك. وهاد دو فونكسيون هادو كيحققوا لنا هاد الشرط ولا هاد الكونديسيون ولا هاد الفورميل. كوسينيس ايبربوليك au carré moins sinus hyperbolique au carré égale à 1. مفهوم. ويمكن لينا نتحققوا من هذه القضيه الى قلنا بعدا نجي نكتبوا هنايا هذا الشيء. الا درنا هذه تساوي لينا كوسينيس هيبربوليك دو اكس، درنا اكسبونسيال دو اكس موان اكسبونسيال موان اكس سور 2 et à la sinus hyperbolique de x. قلنا بان هذه هو كاري، الا نقصنا منها هذه هو كاري. كتبوا لي هذا الشيء عفوا موان سينيس هيبربوليك كاري يقال 1. كي نديرو نفيريفيو هاد القاعده راه ساهل. عوض هذه بهذه، الا عوضنا بحال هاد الشكل هذا نخليها لكم نتوما تخدموها. كاري moins exponentielle de x moins exponentielle sur 2 كاري، وفيريفي واش كتساوي 1 ولا لا. نديرو غير حسابات وصافي بلا ما نديرو. اذا شنو بقى لينا؟ هذا كتلاحظوا بانه اولا كتعرفوا بان ليكواسيون ديال لو سيركل دايره على هذا الشكل هذا او كاري بلس بي او كاري يقال 1. ولا يمكن لنا نكتبوها على هذا الشكل. بطبيعه الحال لو غيون يقال 1. هذه هي ليكواسيون ديال السيركل بحال هذا الشكل. بصح الفرق بينها وبين هاد ليكواسيون اللي عندنا هنايا انه الى اعتبرنا هاد الكوس هيبربوليك تساوي ا مثلا بمعنى او كاري، الى اعتبرنا هاد الكوس مثلا كوس هيبربوليك دو اكس يقال ا والسين هيبربوليك دو اكس يقال بي، كنلاحظوا بان ا هنا عندنا موان بي يقال 1. إلا كانت a plus b égale à 1 l'équation ديال السيركل a au carré moins b au carré égale à 1، هذه l'équation ديال hyperbole ديال l'hyperbole كتكون بحال هذا الشكل هذا l'hyperbole. هادشي علاش تسمات، علاش سماو هاد يعني هاد لي فونكسيون هادو سماوها كوسينيس هيبربوليك اكسيتيرا. نجيو نشوفو هنايا ريبريزونطاسيون هنا غادي يبان احسن. هنا عندنا ليكواسيون ديال السيركل وهنا عندنا ليكواسيون ديال ليبربول. شفتو كي داير بحال هاد الشكل هذا. هذا ليكواسيون ديال السيركل. اذا هادشي اللي كاين واقيلا في هذا المحور هكا نكونوا ساليناه. الحلقه القادمه ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا واحد ليكزام ولا كونترول، لانكم كما كتعرفوا في الام اي تي كيخدموهم كيديروا 4 زيكزامان في العام. كل سيمستر فيه عندهم 2 زيكزامان. هذا هو ليكزامان الاول ديال الربع الاول ديال السنه الدراسيه. غادي نحاولوا نخدموا واحد الكونترول ولا جوج، لانه كما كتعرفوا هذا الكور هذا راه مبازي على الكور ديالهم، يعني حتى ليكزام راه خصنا نجيبوه من تما باش نخدموه. وراه ساهل اللي يتبع الحلقات من الاول حتى الان غادي نطبقوا غير داكشي، ما غاديش نزيدوا شي حاجه من راسنا ولا غير واحد القضيه. قبل ما نختم هذه الحلقه هذه بغيت نشير لها، شفناها المره الفايته باش نوضحوها بشكل واضح ولا بشكل افضل. اعتبروا هنايا واحد الداله اف ليكس ياك. بغينا حنايا كنا قلنا بانه كاين بعض الدوال من الاحسن تمشي تشتق الالين ديالهم، الالين ديال اف ديري في هذه عاد من تما عاد تستنتج
طبق لا ريغل دو لا شين، عاد في التالي غادي تستنتج لا ديريفي ديال الاف. كي كنديرو لها كنجيو قبل ما نعطيكم الطريقه، بغيت نعطيها لكم غير بواحد الطريقه مختصره قبل ما نعطي لكم الطريقه المختصره، ولا باش تحفظوا لا فورميل اللي بغا يحفظها، لأن مهمه ساهله الحفظها وماشي مهم تحفظها، تقدر ديمونطريها من هنايا. دير مثلا لا ديريفي ديال لين دو اف هي دي دو اف سور عفوا دي دو ln دو اف سور دي دو اف فوا دي دو اف سور دي اكس، لأن هادي شنو هي؟ راه هي دي ln دو اف سور دي اكس، هي اللي كنقلبو عليها، هي اللي كتساوي لينا هادشي هذا. وهادي شنو هادي راه هي واحد سور اف، ان سور اف اوكي، فوا دي اف سور دي اكس. دي اف سور دي اكس راه هي اللي كنقلبو عليها، هي هادي. مفهوم؟ اللي يمكن لينا نرمزو لها مثلا، نرمزو لها باف بخيم. هذه هي اللي بغيتكم باش تشوفوها في شي قنت ما تخلعوش. لا ديريفي ديال كتبوا لا ديريفي الفوق احسن بحال هكا، راه هي اف بخيم سور اف. لكم واحد ليكزومبل، الا كانت عندنا لين ان سور اكس، شنو هي لا ديريفي ديال هذه؟ هي ان سور اكس سور ان سور اكس. هذه اللي في الوسط هي اف، هي اف بريم سور اف، اللي هي هذه اللي هي ان سور ان بلس اكس. وهذا الشيء اللي كاين. اذا نتلاقاو ان شاء الله في حلقة قادمة، والى اللقاء، والسلام عليكم. وباش نختموا هذه الحلقة هذه يعني بشكل نهائي هذه المرة، هذه نخدم معكم واحد شتو هادشي كاع اللي شفناه في الحلقات الماضيه، هذه يمكن لكم غير داكشي اللي شفناه، يمكن لكم تحلوا اي مشتقه كما بغات تكون هذه المشتقه تعرفوها، واخا تكون كاع مربجه، غيبقى خاصك غير الوقت وصافي. مثلا ناخذ واحد المشتقه اللي كتبان صعيبه، ولكن غادي نطبقوا غير داكشي اللي شفناه وغادي نحلوها ان شاء الله. عندنا f de x égale à exponentielle de x fois la tangente moins 1 de x. إذا الهدف ديالنا هو f prime de x égale à quoi؟ داكوغ. شنو غادي نجيو نديرو دابا باش نبسطو علينا المسائل؟ نجيو نرمزو لهذا، نجيو نشدو هادشي، نقولو سوا لا فاريابل u ولا سوا لا فونكسيون u égale à x fois tangente moins 1 de x بحال هكا. تولينا لا فونكسيون هنايا غادي تولي لنا f de x égale à exponentielle de u، و u راها ديبون دو x، نقدرو نكتبو بحال هاد الشكل. الهدف ديالنا نحسبو f بريم، إذا f df sur dx égale à df sur du fois du par rapport à dx. df sur du هي exponentielle de u مكتغيرش، فوا du كنديرو نحسبو هادي، نجيو هنا نخليو هاد البلاصة خاوية ولا نعاودو نكتبو هادشي، ونجيو نحسبو هاد دي بارابور هاد دي اكس اللي هي دي بارابور هاد دي اكس ديال اكس في طونجونت موان زان دو اكس. هذا عندنا برودوي دو فونكسيون. نطبقو العلاقة الشهيرة بلوس في بريم، نجيو نطبقوها هنايا، ديريفي ديال اكس نبداو بيها بلوس اكس في لا ديريفي ديال لا طونجونت، راه كنا شفنا كيفاش درنا لها باش لقينا واحد زائد اكس مربع،
حفظوها هذه، ولا بغيتو ديمونطريو عليها وليو الحلقات الماضيه راني وريتكم كي ديروا ديمونطريو عليها بالاستخدام ديال لاشين رول وديال لاشين رول تشين رول ولا لا ريغل دو لاشين ميلانج. عندنا هنايا قلنا درنا واحد المثلث اللي ما عرفناش السميه ديالو لانه ما عندوش شي سميه على ما اعتقد. عندنا هنا قلنا هنا على الجدول ولا الاخر هذا ما عرفتش نكبرو بحال هكا. قلنا بانه هذا الا كان عندنا هنايا الا بقيت عاقل عندك نعم سيدي طونجونت سمينا هادي غريك سمينا هادي طونجونت دو غريك ايكالا اكس او كاري سور ان وهاد سميتو الوتر ايكالا ان بلس اكس او كاري بيان سور نديرو لا راسين طونجونت دو غريك عندنا اكس او كاري سور ان عفوا نكتبوها هنايا. عندنا الكوس بيان سور دو غريك راه هي ان سور لا راسين دو ان بلس اكس او كاري. نكتبوها هنا على الشكل. عندك اي كوس او كاري دو غريك هي ان سور ان بلس اكس او كاري، وهاد الكوس او كاري دو غريك راه هي نفسها شنو. الا جينا هنا من الاول نديرو كنا كنقلبو على ايغريك لا ديريفي ديال ايغريك ايكالا طون اكس قلنا طون ايغريك ايكالا اكس ودرنا لا ديريفي ديال هادي دي طون ايغريك بارابور دي اكس ايكالا ان لان دي هادي ديريفي هادي بارابور اكس وهادي ديريفيها بارابور اكس هادي تعطيك هنايا وهادي تعطيك واحد. شنو غادي يبقى لينا هادي كنديرو نحسبوها غتعطيك ان سور كوس كاري. هادشي راه شفناهم ديطاي في الحلقات الماضيه يمكن لكم ترجعوا لها. سواء كنت باغي نحسبها غير الثاني دابا شويه بدينا فيها خلينا نكملوها. ان سور كوس او كاري دو ايغريك شنو نديرو في دي طون ايغريك في دي ايغريك سور دي اكس ايكالا ان بمعنى دي ايغريك سور دي اكس ايكالا كوس او كاري ايغريك. ونجيو هنايا نقولو دي ايغريك سور دي اكس ايكالا سور ان بلس اكس او كاري. هنا راني خربقت شويه المراحل نورمالمون خصني نبدا من هنايا ونجي عاد نجي طالع كوس او كاري ايغريك نجي طالع من هنايا ونكمل بحال هكا بحال كيما نقولو بديت من النص ماشي مهم. نجيو هنايا قلنا دي يو بارابور دي اكس هي هادي هي هاد اللي عندنا هنايا. اذا صافي واش نجيو نديرو هنايا كي قلنا كانت خاصنا هادي وهادي حسبناها هنايا تولي لنا ديف سور دي اكس هي لا اكسبونسيال دو يو اللي هي طون موان ان دو اكس فوا هادشي هذا اللي حسبناه هنايا. وهكذا نكونوا حسبنا هاد المشتقة هادي. وما نظنش غادي تحط لكم هكا مثلا في ليكزام ماشي مشتقة صعب من هادي. مفهوم؟ اذا الى هنا نلتقي في حلقة قادمة ان شاء الله ومع السلامة.